عسلامة ومرحبا بكم معنا في شبابك الجنة. اليوم إن شاء الله الفيديو متاعنا باش نقول لكم كيفاش نحضروا الكركم وحدنا في الدار من غير ما نشريوه حاضر، نظافة وعفافة. أول حاجة نبداو بسم الله، نشريو الكركم العواد كما تشوفوا، نشريوه من عند التوابلي، ناخذوه نغربلوه شوية خاطر يبدا فيه الغبرة راهو، ونقيوه. ساعات يبدا فيه عواد، ساعات يبدا فيه حجر ولا حاجات، نحاولوا ننظفوه ونحيوه من العواد وكل حاجات الزايدة. من الأحسن الواحد كي يبدا حويجة هكا ينجم يعملها في الدار، يعملها في الدار. تبدا مطمئنة اللي هي نظيفة واللي هي وحاجات سهلين، هذوما راهم ما يتطلبوش برشا معرفة ولا مجهود ولا حاجة، في ساعة يحضروا. ناخذوا شوية ماء، ناخذوا بانو بالماء ونحاولوا نغسلوه هاك الكركم، نغسلوه بشوية بشوية ونحطوه يتصفى في صفاية، يتنحى منه الغبرة وكان في شي تراب ولا حاجة يتنحى. خاصة الكركم راهو صدقوني كي تعملوه وحدكم في الدار يبدا ريحته بنينة بنينة على الاخر، ويبدا فاوح وتحسوا بالحق كركم بالحق يصفر ويبنن. اما كي تشريوه حاضر ساعات يبدا مغشوش، يحطوا فيه فرينة ولا يحطوا فيه ملح ولا حاجة، ما يبداش باهي وما يبداش فاوح. بعد ما غسلناه وخليناه يتقطر شوية، نفرشوا منديلة في طبق ونحطوه يشيح، نحطوه في الشمس ويقعد كيك نهيرين اذا كان شمس قوية حتى نهار بركة، في ساعة ما يشيح خاطر هو ما يتنفخش برشا. لنا بعد نهارين اني خليته نهارين. شوفوا في ساعة ما شيح، شوفوا حتى لونه ما شاء الله ولا ضاوي مزيان لونه، ولا اصفر ضاوي محلاه. نعبيوها في سطل ونهزوها للطاحونه. ما شاء الله كيف نعملوه وحدنا خير وبركة، يطيح ما شاء الله كيلو يطيح لنا خيرات. هزيته للطاحونه، حتى باش يرحيهولي. حبيت نوريكم الطاحونه متاع الكركم كيفاش عنده رحاه spéciale متاع كركم خاصة بالكركم. بعد ما رحاه باش يرجع يصبهولي في السطل. شوفوا ما شاء الله خيرات تبارك الله، 2 كيلو يعولوا ما شاء الله خيرات، وزيد يطلع ارخص ويطلع اوفح وابن. بعد ما روحت به للدار ناخو دبابس بلار، ماذا بينا يكونوا بلار احسن، نحفظوه في دبابس بلار باش يقعد بريحته ونكهته ويقعدوا لبسنا عليه. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو متاع اليوم، ان شاء الله تعملوه حتى نتوما زاده وتعاولوا وحدكم في الدار، ونتلقاو ان شاء الله في فيديو قادم. الى اللقاء.